افهموا بقى، افهموا بقى بدل ما هو اسيب الكرسي وامشي. عندهم معتقد لان النيل ايه؟ مقدس. طيب يعني ايه مقدس؟ يعني ميته مقدسه والنيل مقدس. طب انت جبت الكلام ده منين يا سي توفيق؟ ده انا جبته من القران يا اخوان، انت وهو. التوراه قايله كده والقران قال كده. طيب ازاي؟ لما سيدنا موسى ولدته امه المصريه فارمته فين؟ في اليم. ما هو اليم؟ النيل. يبقى ميه النيل، وربنا حفظ موسى ورجع لامه تاني ورضعته يا اخويا انت وهو. مش زي هشام قنديل رايح حلمات نساء مصر، لا، ده موضوع تاني. لا نظفت صدرها ولا غسلته بديتول ولا حاجه خالص، ده ربنا. تمام. ورجع سيدنا موسى الى امه وارضعته في كنف فرعون. يبقى ميه النيل بالنسبه لنا ايه؟ مقدس. والنيل بالنسبه لنا ايه؟ مقدس. وهذه هي الميه الايه؟ المقدس. افهم يا شعب مصر بدل ما اقلع الجاكيت على الهوا. جبتوا لي الامراض. مش واخد اخبار دلوقتي يا عزه لما اخلص القصه. ايه ده؟ اخطر ملف.